الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وشرح صدور الصحابة الصادقين بالتوحيد والإيقان وفضل المجاهدين المظاهرين الإسلام على درجة الذين أبلغوا القرآن في الأقران. وصلى الله تعالى على خير خلقه الذي لا نبي بعده ولا معصوم بعده، محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. يا أهل الغفلة والبطالة والغرور، ويا أهل الجاه والمال والسرور، اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور، والآخرة دار البقاء والسرور. فاذكروا فضيحة القيامة والصراط والنشور. ألا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. إن أحسن الكلام كلام العلام. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إنه تعالى